طبعا رجعنا على جروب رصاصة الرحمة، المتلزقين بجروب هم اسمه رصاصة الرحمة وخامطين اسمائهم. يلا اسمع يا خواتي القحبة كانت رجاج راسكم. احمد اللامي اسمع. امير امك بتسجل بوقت على فاتنا جواب قصة شامل خلي اختك بزمان ما مزح ما اسمها تبي فلاحة بنشتمك ما يبدو ما وخليتها ما انبسط طلعوها عطيت كسر مثل ما عطيت تفاح جرى ونشان بطلين خلي كافي نجم بيكم ملينا وصمت عارف وجوك خلي يخفوا عليك يا ولد حنيمي على كسمك نشان خلي وكس اختك عبوات خلي ثم عيونه وصينا. يلا يا ولد الزينة حتى مو بيك ملينا هاي العيون نياسكم اللي بار يلا خواتي يلا دي. حياك الله يا حياتي احمد اللامي انك تعرفهم هاي كافي عليهم. طبعا حبيت اقول لكم شيء واوريكم صور بوم، هذا اللي هو بالبتشات اللي يقول اني واني وياكل خير حصاني. طبعا ايميلاتهم كلها عندنا، اكو فد فقره صغيرة اريد احكيها. هذا اسم جروب ينتقد شات عراقنا من رصاصة الرحمة. طبعا تحياتنا لهم، وهذول خوات القحبه باقوا اسمائهم واسم جروبهم ورمزهم. المهم هتلر خل اقول لك شغله، ترى انت شبير، لا تخلي عقلك ويا واحد زعطوط اللي هو اشتباكات عمره 17 سنة قاد جروب رصاصة. المتلزقين خليك كبير وما اريد اقول مواليدك، خلي لك احترام قدام الناس، لا تمشي ورا زعاطيط شنبقلي. وهسه حبيب قلبي احمد اللامي هاي اول نزله اليه وهيك ناس خواتكم. وطبعا انا بعد ما انزل نفسي المستويات no مستوى، لان انا عندي تحديات بطوله راب الامارات، بطوله راب الكويت، وبطولة راب عربي. ما فاخر بنفسي بس هذا مستواي، ما انزل نفسي فطافيط بالساحة، ساحة الراب، حتى ما يعرف يقرا بيوتيت او بورقه يا ات. يلا ما يطول عليكم، خلي ببالكم شغله بعد ما انزل عليكم لو تنزلون الف diss، ركز بيها، بعد ما انزل عليكم لو تنزلون الف diss. هسه شباب راح اخليكم ويا صور بوم، يلا بوم ابن القحبه استمتع بوقتك. طبعا صور الجروب كلهم عندي، هذا بوم رفعتها لانه بس يهوبز بالشات، وترقبوا صور اشتباكات والساحه. وافكركم شغله، ترى برغي ناس خواتكم كل ايميلاتكم عندي وعندي. قبل ما اعرفكم ويا الصور خلينا نسمع اشتباكات على اساس اخر تحشيش نزل عليه. يلا نسمع الفاشل اللي يسوي وياكم قاهرتكم. استاذة قاهرتهم. احنا تتذكرون من كنا بروم عراق الرومانسي؟ عراق الرومانسي يا ابن القحبة اقرا عدل، لك ابني ايش بيك مخلص روحك وتعتعت، اسمها عراق الرومانسية غبي. تعالوا خلينا نشوف زي ما ضرط بعد هذا. وهاي وتعرفون كل زين احنا هناك شنو جروبنا؟ لا نرحم ابد واحد، صحيح لو لا؟ طبعا يرحم ابد واحد ابو العيار. هسه خلي نسمع هاي قهرتهم شلون تحكي في ليد خلاقها، ما اعرف من جايب هذا الاشتباكات، يمكن اخته هاي. يلا نسمع. اقول لك انت انسان فاشل. شوف خرب عرضك على هالصوت. ويش الله لو اني يمك لا اشكشك كسك والله. اني لان انت انسان تدري اضربك عين راشد الحياطين كسك وفاشل وطلع فاصوليا ما قبل 5 سنين. وايمو الله وجرو. صح لسانك صح لسانك، ما قصرت وياهم. بالضبط صفق لها نهاية اختك عادي. يلا انك اخوه قوة. اقول لك قهرتهم. والنبي لما سمعت صوتك وشفتك قومت عليك لا محالة. يعني بشرفك امير اسالك سؤال، هالبنية اكيد عمرها 15 سنة و 14 سنة، بس تريد الصراحة مضبوطة مال هيك وكبي. واكو شغلة بدي اقولها لهاي قهرتهم، بشرفك تخاطبني، يعني بشرفك بسألك سؤال امير، هاي اختك لو منو؟ بس تدري انت بيدك تطشر عرضك. يلا عادي، بيت مال دعارة اللي وهذا ابوي الكردي قاعد يمه وهاي اخته بيت دعارة. بعدين يا ابن الأثول يا ابن الدودكي يا حاض العيار، اني قلت motherfucker ما قلت motherfucker يا دولكة العيار. يلا بوم استمتع بوقتك، يلا تابع صور بوم. Motherfucker, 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 motherfucker. اريد بين قحب واحد يطلع من عندكم. اسمع، فكروا بالبداية بما تدقون، يسبون فيني حتى يسهرون، تبقى سطح فرح عطك الصدر صابون، لقيتك كلك ما في شرع وطينا حانون. Motherfucker, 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 motherfucker. تك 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 تك. غضب غضب غضب، راجعك بروح الحرب، وانا كذا كل شي عندي بسهولة، يقولون ظروف الصخري.